السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا هذه الحصه غادي نديرو اول دروس ديال الالكتريسيتي اللي هو الدرس ديال ار سي لو ديبول ار سي. مفهوم؟ اذا اولا خاصنا نعرفوا ان ار سي مكون ديبول، يعني عنده جوج قطبين، ياك؟ مفهوم؟ اذا عنده اولا مكون من ار اللي هو لا ريزيستانس، ومكون من اون كاباسيتي او بيان ان كوندونساتور. واضح؟ إذا ار سي مكون من اش؟ هذا ديبول ار سي مكون من اون ريزيستانس ار و ان كوندونساتور اللي كنرمزو ليه بسي، ار سي. مزيان. دابا حنا ار قريناه شحال هادي، ولكن كوندونساتور هو اللي غادي نقراو وغادي نتعمقو فيه هاد السنه. اذا الكوندونساتور فاش تيجي ليه واحد لو كورون اي، اذا il se comporte comme un ريسيبتور. اذا هذه لا طونسيون ديالو ديما كتكون العكس ديال اي، صافي. اذا هذا الكوندونساتور عنده واحد سي اللي كتسمى لا كاباسيتي. مفهوم؟ اي كوندونساتور كما كان عنده واحد لا كاباسيتي، وعنده كذلك شاك هاد البارتي هادي، هاد البلاصه هادي، هادو دو كونديكتور، ياك؟ هو بحال قلتو جوج ديال البلاك، دو بلاك كونديكتور مفصول بيناتهم بان ميليو ديالكتريك. سي كوا ان ميليو ديالكتريك؟ هو واحد الميليو اللي ما كيدوزش الكهرباء، مثلا بحال الهواء ولا الميكا ولا شي حاجه بيناتهم، صافي. اذا تيكونوا دو بلاك كونديكتور و يفصل بيناتهم ان ميليو ديالكتريك. كل بلاك هذه مثلا عندها كيو ا، هاد البلاك الاخرى عندها الشحنه كيو بي، بحيث ان كيو ا تساوي موان كيو بي. وحده تكون عندها الشحنه موجبه والاخرى تكون عندها الشحنه سالبه، صافي. اذا الا بغينا نلقاو حنا هاد اي بدلاله كيو، اش نديرو؟ اي تساوي دي دو كيو سور دي دو تي. هذه قاعده خاصكم تعقلوا عليها، غادي نخدموا بها دائما في هذا الدرس هذا. اي تساوي تشدو الشحنه الموجبه، لا ديريفي ديال الشحنه الموجبه على بارابور. كذلك هاد لا طونسيون اي اش كتساوي كيو شحنه موجبه على لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور. اذا اي باش بالفولت، كيو الشحنه بالكولوم سي، و لا كاباسيتي باش بالفاراد، صافي. لونيتي ديال الكاباسيتي هي الفاراد، واضح؟ اذا حتى هنا هادشي اللي كاين. غادي نجيو دابا لاسوسياسيون دو كوندونساتور. اسوسياسيون دو كوندونساتور. اذا التجميع ديال لي كوندونساتور، مثلا فاش يكون عندنا دي كوندونساتور اللي هما اون سيري، مثلا سي 1 سي 2 اكسيتيرا حتى سي ان. اذا شكون هو السي ايكيفالونس؟ الا بغينا نجمعهم بواحد الكوندونساتور ايكيفالونس، سي ايكيفالون اش كيساوي لا صوم ديال واحد على سي، من اي تساوي واحد حتى لان. اذا واحد على سي واحد زائد واحد على سي جوج زائد واحد على سي ان. هادو الا كانوا اون سيري. اللي بغا يدير ديمونستراسيون ديال هادي راه ساهله يديرها، صافي. انا نعطيكم اون سيري، هادي في حالات اون سيري. الا كانت عندنا اون باراليل اش تيكون عندكم سي ايكيفالون تساوي اش؟ لا صوم من اي تساوي واحد حتى لان ديال سي. اذا مثلا بحال هذا الشكل هكا، وغاديه اذا سي واحد سي جوج سي ثلاثة غادي حتى مثلا سي ان، صافي. وهادو كلهم عاوتاني مجموعين تخرج هنا. اذا اي تتقسم الكورون، صافي. اذا الا كانوا اون باراليل، لا كاباسيتي اللي هي ايكيفالونت، ou bien le condensateur équivalent اش تيساوي لا صوم ديال لي سي واحد زائد سي جوج زائد سي ثلاثة الى اخره. مفهوم؟ اذا اللي غادي تعرفوا انه ان كوندونساتور، ياك؟ الرمز ديالو هو سي. تندير ليه سي وتندير ليه هاد جوج بارتيات، هادي قد هادي، صافي. تيكونوا قد هادو دو كونديكتور وتيفصل بيناتهم ان ميليو ديالكتريك، صافي. لا طونسيون او بورن ديال الكوندونساتور هي كيو على سي، تساوي كيو على سي. كيو سي لا شارج بالكولون، و سي سي لا كاباسيتي بالفراغ،
اي لو كورون اللي دايز من هذا الكوندونساتور تساوي دي دو كيو سور دي دو تي. مفهوم؟ هادشي عقلو عليه. اذا هذا الكوندونساتور هذا عنده واحد الدور انه كيتشارجا. اذا كلما كيدوز منه لو كورون الكتريك كلما كيعطي واحد الجينيراتور دو كورون الكتريك هذاك تي امبوزي واحد لا طونسيون على لو سيركوي. هاد الكوندونساتور تيبقى تيتشارج حتى توصل لا طونسيون ديالو هي نفس لا طونسيون ديال الجينيراتور. صافي ملي كنحيدو داك الجينيراتور من لو سيركوي تنردو على سيركوي فيرمي مع ار سي، هذاك الكوندونساتور تيبدا تيديشارجا حيت عنده واحد الانرجي تيبدا تيديشارجا في داك لو سيركوي حتى تيتقاضى منه كاع داك لا شارج ديالو. اذا كيفاش على هذا الشكل هذا تبعو مزيان. اذا مثلا عندنا حنا واحد لو سيركوي اللي هو مثلا عندنا هنا او واحد الجينيراتور مثلا ديال لا طونسيون او تعطينا او فيكس. عندنا هنا ار وعندنا هنا سي. صافي اش يوقع؟ الذي يقع هو انه مثلا هذه تعطينا واحد لا طونسيون اللي هي فيكس يو هي او. صافي هذه لا طونسيون. شكون هي لا طونسيون ديال او بورن ديال يو سي او بورن ديال الكوندونساتور؟ هي اش تبقى تطلع حتى تتشارج. كيولي شارجي ملي تتكون يو سي ديالو هذه يو سي دو تي. ملي تتكون يو سي دو تي تساوي او. اذا صافي راه تشارج كمل لا شارج. اذا هاد البارتي هذه تتسمى لو ريجيم. هاد البارتي هذه تتسمى لو ريجيم ترانزيتوار تتحول. وهاد البارتي هذه من هنا الفوق تتسمى لو ريجيم بيرمانون. صافي وقف يو سي وصلت واحد القيمه اللي هي كونستونت ما باقيش كتزاد. صافي اذا كيبقى تيتشارج حتى تيوصل يو سي ديالو توصل او. لنفترض هاد او هذه حيدناها يعني هذا البطون باقي خدام ياك. او حيدناها يعني ولات صفر. هاد البارتي هذه ولات صفر ما بقاش الجينيراتور. حيدنا الجينيراتور. اش غادي يوقع لهاد لا طونسيون يو سي دو تي؟ غادي تبقى تديشارجا في السيركوي كتنقص حتى كتمشي للصفر ما كيبقاش. اذا هذه في هاد البارتي هذه كنسميوها لا شارج ديال الكوندونساتور. وملي كنحيدو داك الجينيراتور دو طونسيون كتولي عندنا لا ديشارج يعني لا يو سي دو تي كتبقى تنقص حتى تساوي صفر. كتسمى هنا لا ديشارج. اذا هنا ديشارج وهنا لا شارج. صافي هذه لا شارج ملي تيكون او راه تيتشارجا الكوندونساتور. ملي كنحيدو حنا هاد او هذا حيدناه ردينا هنا غير سلك. اش كيوقع لا ديشارج ديال هذا الكوندونساتور في ار في لا ريزيستونس كيبقى ديشارجا حتى تينقص تيولي صفر. اذا الفيديو التالي ديال لا سيميلاسيون راه قديتو غادي تشوفوا هاد لا شارج ولا ديشارج. الا عطينا مثلا واحد او الا كانت هاد او هذه مثلا عباره على واحد لو سينيال اللي هو كاري. شكون هو السينيال كاري؟ تعطينا او صفر عاوتاني او صفر هنا او صفر او صفر. فهمتوا؟ تعطينا واحد لو سينيال اللي هو كاري. مره كيعطيكم او مره كيعطيكم صفر او صفر. اش غادي يوقع؟ هذاك الكوندونساتور غادي يبدا يتشارجا في المره الاولى فاش يعطينا او حتى توصل ديك او. من بعد ملي غادي تكون او ملي لا طونسيون ديال الجينيراتور صفر غادي يبقى يديشارجا ثم عاوتاني يبقى يتشارجا ويديشارجا. صافي يعني هادشي اللي غادي تشوفوا في الفيديو التالي. اذا كما تشوفوا في هذا لا سيميلاسيون غنديروا سيركوي ار سي. اذا اول حاجه خاصنا نبحثوا عليها في هذا السيركوي هو الريزيستونس. غادي نقلبوا على واحد الريزيستونس غادي نحطوها ريزيستونس غادي نديروا فيها 1 كيلو اوم. ثم غادي نجبدوا واحد الكوندونساتور. اذا غادي نكتبوا كاباسيتور. اذا ملي غادي نجبدوا هذيك لا كوندونساتور غادي نديروه اون سيري مع ديك لا ريزيستونس. اذا كما تشوفوا كنقاد هذا السيركوي هذا. او غادي عاوتاني نبحثوا على واحد الجينيراتور دو طونسيون او لوسيلوسكوب. اذا هذا لوسيلوسكوب هو الاول عاد سينيال جينيراتور يعني واحد الجينيراتور دو سينيال
فيه بزاف ديال لي سينيال، فيه سينيال كاري، فيه سينيال سينيزويدال، فيه سينيال تريونغولير، يعني فيه بزاف ديال الانواع. هادشي باش مزيان هاد جينيراتور دو سينيال. وغنديرو واحد لاماس. اذا حنا درنا ار سي اون سيري، اذا غادي نديرو في هاد لا ريزيستونس غنديرو فيها 1 كيلو اوم. في الكوندونساتور غادي نديرو فيه 1 ميكرو فاراد. اذا وغادي نربطو لا بورن ا ديال لوسيلوسكوب مع لا طونسيون ديال الجينيراتور، ولا بورن بي مع لا طونسيون او بورن دو كوندونساتور. صافي واضح. نتوما غادي نطلقوا لا سيميلاسيون وغادي نديروا الفريكونس ديالنا، غادي نديروها في 100 هرتز باش يبان عندنا مزيان لا شارج ولا ديشارج ديال الكوندونساتور. اذا حنا درناها في 100 وغنديروا السينيال كاري. لو سينيال كاري هو تعطيه لنا جينيراتور، ياك تلاحظوا مزيان هذاك اللي بالصفر هو السينيال ديال الجينيراتور، وهذاك اللي بالزرق هو لا طونسيون او بورن ديال الكوندونساتور. اذا كما تلاحظوا فاش يكون هذاك لو سينيال ديال الجينيراتور ماكسيموم تنلاحظوا هذاك الزرق تيتشارجا كيطلع، ثم عاوتاني كيبقى ينزل ملي تيكون لو سينيال زيرو. اذا الان غادي نديرو بالتفصيل، غادي ندرسو بالتفصيل ديك لا شارج ديال الكوندونساتور. صافي. اذا لا شارج دو كوندونساتور. اذا قلنا فاش يكون امتى تيكون لا شارج ديال الكوندونساتور؟ فاش يكون هذاك لو طونسيون تاعنا واحد لو سينيال او بيان لا طونسيون او. مثلا هنا عندنا او، عندنا ار، عندنا سي كوندونساتور. واحد السينيال اللي هو سامبل اللي تيتسمى لو سينيال ار سي. هذا يو سي دو تي وهذا يو ار. اذا السؤال الاول دائما اللي غادي تطرح لكم لا في الفروض لا في الامتحانات الوطنيه لا في غيرها، تيقول لكم لقاو ليا ليكواسيون ديفيرونسيال بدلاله يو سي دو تي مثلا. اذا نشوفوا مزيان غادي نديرو اون ابليكون لا لوا دي مايل. اش تقول لنا لا لوا دي مايل؟ هذه او ياك، او تساوي اش؟ او تساوي يو ار زائد يو سي. صافي. و يو ار اش كتساوي؟ هي ار في اي زائد يو سي. و اي اش قلنا تساوي اي؟ اي تساوي دي دو كي سور دي دو تي، ياك. اذا هي ار دي دو كي سور دي دو تي زائد يو سي اللي تساوي كي. اش تساوي؟ يو تساوي كي على سي. اذا كي تساوي يو في سي ولا سي يو. اذا هذه اش غادي تساوي؟ نجيو لهذا الشيء. اذا او تساوي ار دي دو كي. كي هي اذا تساوي ار دي سور دي تي ديال اش؟ كي شحال تساوي؟ هي سي يو، ياك، ولا يو سي بحال يو سي دو تي زائد يو سي دو تي. سي سي اون كونستانت غادي تخرج، غتولي هي ار سي دي يو سي دو على دي تي زائد يو سي دو تي. اذا هذه كتسمى ليكواسيون ديفيرونسيال. اذا هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو سيركوي ار سي فلا شارج. صافي. فلا شارج ديال الكوندونساتور. مزيان. الحاله الثانيه دابا خاصنا نعرفوا لا سوليسيون. هذيك لا سوليسيون ما كيكونش مطلوب منكم تعرفوها، لانه اللي مطلوب منكم في الامتحان هو غير تقولوا انكم تاكدوا بان ديك لا سوليسيون راه صحيحه. واش فهمتوا؟ غير تاكدوا. اذا لا سوليسيون ديما هذه راه كتعطى، الا ما كتعطاش حفظوها. سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسي. صافي. شكون هي هاد لا سوليسيون؟ هي يو سي دو تي. علاش كنقلبوا؟ اش كتساوي ا واحد لا كونستونت فوا ليكسبونسيال موا لامدا تي زائد بي. هذه هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون دو بروميير اوردر. هادشي راه غادي تلقاوها في المات. صافي. سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال او بروميير اوردر هي هاد يو سي دو تي. الا بغينا نجبدوها شحال كتساوي غنلقاوها هي واحد لا كونستونت ا مضروبه في او اكسبونسيال موا لامدا تي زائد بي. ا و لامدا و بي كلهم دي كونستونت. ا كونستونت، لامدا كونستونت، بي كونستونت.
دابا حنا مازال ما لقيناش لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. باش نلقاوها خاصنا نلقاو هاد لي كونستونط ا ولامدا و بي. باش نلقاوهم غادي نعوضوا هاد يو سي دو تي في ليكواسيون ديفيرونسيال. تبعوا معايا. اذا غادي نعوضوها هنا، غادي نديروها اغ سي مضروبه في لا ديريفي ديال هادي. اذا اول حاجه نحسب لا ديريفي ديال هادي، دي دو يو سي دو تي سور دي دو تي هي اش؟ هي لا ديريفي ديال هادي بي كونستونط غادي تمشي هي صفر. لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال هو داكشي اللي لاصق في تي في المتغير، اللي لاصق في المتغير هو موان لاندا غادي ينزل لتحت، يعني غتولي موان لاندا في ا اكسبونونسيال موان لاندا تي. نعوضوا هاد الشيء الفوق غتولي هي او تساوي ار سي موان لاندا ا اكسبونونسيال موان لاندا تي بلس يو سي دو تي اللي هي هادي ا اكسبونونسيال موان لاندا تي بلس بي. هادشي كله تيساوي او. نجيو لهنا اذا غادي نكتب، اذا غادي نعمل مثلا ب او موان لاندا تي. شكون عامل لاش؟ عامل لي ا ناقص ار سي لاندا ا عامل لي اكسبونسيون موان لاندا تي بلس بي تساوي او. هاد الطرف كامل تساوي هاد الطرف. طلعوا بان هاد البلاصه هادي، هاد الطرف هذا ما فيهش اكسبونونسيال موان لاندا تي. اذا هاد الطرف في هاد الجهه هادشي اللي لاصق في اكسبونونسيال موان لاندا تي خاصو يساوي صفر باش يكون متكافئ قد هادشي قد هادشي. اذا اوتوماتيكمون اش غادي يكون؟ غيكون ا موان ار سي لاندا ا تساوي صفر. اذا هادشي خاصو يساوي صفر حيت ما عندناش في الجهه الاخرى اكسبونسيون موان لاندا تي، وبالتالي بي غادي تساوي او. اذا بي ديك لا كونستونط بي تساوي او. دابا غادي نلقى مثلا شي حاجه من هنا. اش غادي نجبد؟ الا عملت ب ا عامل لي واحد ناقص ار سي لاندا تساوي صفر. لي ما يمكنش تكون صفر، صافي ماشي صفر. اذا غادي نحيدها غادي تولي هي اش؟ غادي ندي واحد للطرف الاخر غتولي هي ناقص واحد. اذا لاندا هي ناقص واحد على ناقص ار سي اللي هي واحد على ار سي. هاني لقيت لاندا، هاني لقيت بي، بقات لي ا. اذا خصني نوجدها. باش نجبدها ابارتيغ دي كونديسيون انيسيال. ابارتيغ غنكتبو ابارتيغ دي كونديسيون انيسيال. اش غيكون عندكم في يو في تي تساوي صفر؟ يو في تي تساوي صفر هو يلاه بغا يتشارجا مازال ما يلاه بدا. يو تي يو دو سي يو سي في تي تساوي صفر تساوي صفر مازال ما تشارجاش حيت هذا لا شارج باقي ما تشارجاش. في تي لانفيني فاش كملنا لا شارج غتكون هاد يو سي تساوي او ديال داك الجينيراتور. اما فاش يلاه بدينا كنشارجيو يو سي دو تي في تي تساوي صفر تساوي صفر. تساوي كذلك اش؟ تساوي قلنا ا اكسبونسيون موان لاندا تي تساوي صفر هي في صفر ياك زائد بي. صافي. اذا او لاندا في صفر هي صفر، او صفر هي واحد. اذا غتكون هي ا زائد بي تساوي صفر، يعني ا تساوي ناقص بي. و بي شحال تساوي؟ هي او. اذا هي ناقص او. ها حنا لقينا ا. غادي نجيو نعوضوها في لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وغادي نلقاو بالتالي يو سي دو تي. هذه هي يو سي دو تي. كيفاش كيتغير هذاك لا طونسيون او بورن ديال الكوندونساتور بدلاله لو طون؟ كيفاش؟ على الشكل التالي تيتغير ناقص ا اكسبونونسيال موان لاندا تي. هي موان او اكسبونونسيال موان لاندا تي موان لاندا هي واحد على ار سي. اذا موان تي على ار سي هي زائد بي اللي هي او. اذا بلس او. وبالتالي يو سي دو تي غادي نعملو او هي او عامل لي واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو افيك طو تساوي ار سي. افيك طو تساوي ار سي. هاد طو اش كيسميوها؟ كيسميوها لا كونستونط دو طون. غادي تفهموا علاش كنسميوها لا كونستونط دو طون.
طو il s'appelle la constante de temps. Pourquoi؟ يعني عندها بعد ديال الزمن. دابا هاد الطو c'est la constante du temps. ياك constante du temps يعني عندها بعد زمني. ما معنى بعد زمني؟ إذا درنا ليها هاد بغينا نحلوها على شكل لي ديمونسيون غتكون طو تساوي لا ديمونسيون ديال ار فوا لا ديمونسيون ديال سي. شكون هي ار؟ يو تساوي ار اي، يعني ار تساوي اي على اي. اذا هي لا ديمونسيون ديال لا طونسيون على لا ديمونسيون ديال لانتونسيتي دو كورون. شكون هي سي؟ عندنا يو تساوي كيو على سي، يعني سي تساوي كيو على يو. سي تساوي كيو على يو. اذا دينا هادشي الاخر، اذا فوا لا ديمونسيون ديال كيو ديال لا شارج على لا ديمونسيون ديال لا طونسيون. لا طونسيون مع لا طونسيون مشات غتبقى كيو على اي. وشكون هي اي؟ اي تساوي دي دو كيو على دي دو تي، يعني لا ديمونسيون ديال اي تساوي لا ديمونسيون ديال كيو على لا ديمونسيون ديال لو طون. صافي عوضها هنا هي كيو على تي. اذا تي غتطلع للفوق غتولي هي اش بحال واحد على اي. واحد على اي بحال قلنا لا ديمونسيون ديال اي هي كيو على تي. ياك هنا واحد على اي. واحد على اي هي اش؟ هي تي على كيو لا ديمونسيون ديال لا شارج. صافي اذا هذه تساوي اش تي على كيو فوا كيو. كيو لا ديمونسيون ديال كيو مع كيو مشات غتعطيك هي لا ديمونسيون ديال لو طون. C'est-à-dire temps c'est une constante temporelle. Et là la dimension de temps. صافي temps a une dimension temporelle. يعني temps غتكون باش بالسكوند. فهم مزيان. اذا هذه كتسمى اش؟ لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، حيت عندنا une équation différentielle de premier ordre. إذا هذا هو لا سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. لقينا لي كونستونط إذا صافي ما بقى لنا والو. دابا ملي لقينا يو سي دو تي غادي نحاولوا نلقاو كيفاش هو التعبير ديال لو كورون لانتونسيتي دو كورون اللي دايز في السيركوي، وكيفاش التعبير ديال لا شارج. إذا اش كنعرف انا؟ كنعرف بأن اي تساوي دي دو كيو sur d de t. و q اش تساوي؟ c u c ياك. اذا هي c d u c على d de t. لان u c تساوي q على c. اذا q هي c في u. نجيبوها للطرف الاخر. اذا الا بغيت نلقى التعبير ديال لو كورون اش خاصني ندير؟ خاصني ندير لا ديريفي ديال u c. هاد u c اللي لقيت ندير ليها لا ديريفي. إذا يو سي شحال تتساوي؟ يو سي دو تي تتساوي او ناقص او اكسبونسيون موان تي سور طون. إذا شكون هاد الديريفي ديال يو سي دو تي بارابور طون؟ هي اش؟ الديريفي ديال او مشات كونستونت ديال ليكسبونونسيال هي ناقص واحد على طو غادي نخرجها. إذا ناقص في ناقص واحد على طو في او اكسبونسيون موان تي على طو. صافي مزيان. إذا هي اش؟ إذا ناقص في ناقص هي زائد واحد على طو هي ار سي. إذا هي او على ار سي اكسبونسيون موان تي سور طو. ولكن اي تي هي سي في هاد لا ديريفي هذا. إذا اي دو تي تساوي سي في هاد الشيء. ضربت السي غادي تختار السي مع السي غتولي لي هي او على ار اكسبونسيون موان تي على طو. هاني لقيت التعبير ديال لو كورون اللي كاين في لو سيركوي. الان غادي نعطيكم واحد القضيه اللي هي مهمه. كيفاش نلقاو هاد الطو هادي اللي كاينه في التعبير ديال لا طونسيون وكاينه كذلك في التعبير ديال لو كورون الكتريك؟ كيفاش غادي نلقاوها؟ شوفوا مزيان معايا تبعوا. اذا مثلا عندنا هنا عندنا تي وعندنا هنا اي ياك. حنا اش كنعرفوا في لا شارج ديال لو كوندونساتور؟ عرفنا بانه لو كوندونساتور لا طونسيون او بون دي كوندونساتور كطلع حتى توصل او. كطلع حتى توصل او لوريجين اش؟ لوريجين بيرمانون. هذا او صافي كطلع. انا الا بغيت نلقى ديك طو اللي هي لا كونستانت دو طون اش غادي ندير؟ جي دو ميثود
لا ميثود الاولى كتسمى لا ميثود اناليتيك بالحساب. لا ميثود الثانيه تتسمى لا ميثود طونجونسيال اون يوتيليز لي طونجونت. مفهوم؟ اذا غادي نديرو بعدا لا ميثود الاولى اللي هي لا ميثود اناليتيك. هاد لا ميثود اناليتيك اش كتقول؟ هي سهله جدا، كتقول لنا بانه شوفوا كتقول بانه سي تي تساوي طو، اش غتكون عندكم يو سي دو طو هي اش؟ هي او واحد ناقص او موان طو على طو. شكون هي طو على طو؟ هي واحد، هي ناقص واحد، هي او واحد ناقص او موان زان. واحد ناقص او موان زان حسبوها بالكالكولاتريس شحال غادي تعطيكم؟ اذا يو سي دو طو شحال غتساوي؟ اذا واحد غنديرو واحد ناقص اكسبونونسيال ديال موان زان اللي هي تقريبا 0.63. اذا تقريبا 0.63 او. صافي. غادي يجي هنا مثلا هذه هي 0.5 او، تقريبا هذه 0.5 مثلا 0.63 غتجي منين هادشي؟ تنحسب هذه هي 0.63 او. التقاطع ديالها مع لا كورب ديال يو سي دو تي كيعطيني طو. هذه هي طو كنلقاطو هنا انطلاقا من المنحنى بهذه الطريقه اللي تتسمى لا ميثود اناليتيك. لا ميثود الثانيه كندير التقاطع، شوفوا مزيان، التقاطع ديال لا طونجونت اللي هي ديال او، هذا الخط هذا ديال او، مع لا طونجونت في الزيرو. لا طونجونت في الزيرو كي غادي تكون؟ غتكون بحال هكا تقريبا. صافي. لا طونجونت في الزيرو مع او، هذا التقاطع هذا كندير ليه الاسقاط على المحور ديال لو طون كيعطيني تي. جوج طرق صحاح. صافي. هذه الطريقه ديال لي طونجونت او لا الطريقه ديال لا ميثود اناليتيك، يعني كنحسبوا 0.63 من القيمه ديال او، تندير لها الاسقاط على المنحى كتعطينا طو، لا كونستونت ديال طو. مفهوم؟ الحاجه الثانيه اللي بغينا نلقاو هو كيو، لا شارج. اذا الا بغيت نلقى لا شارج اش غادي ندير؟ شكون هي اصلا لا شارج؟ اذا لا شارج هو اش؟ عندي يو سي دو تي تساوي كيو على سي. اذا كيو دو تي تساوي سي في يو سي دو تي. صافي. يكفي نضرب التعبير ديال يو سي دو تي في سي. اذا كيو دو تي هو اش؟ هو او سي عامل لي واحد ناقص او موان تي سور تو. اذا هذا هو التعبير ديال كيو دو تي. اذا هو او في سي، نفس التعبير ديال يو سي دو تي غير كنضربوه في سي. واضح؟ مزيان. هذا دابا الا عندنا يو سي دو تي، فاش كتشارج هذاك يو سي دو تي خاصنا نعرفوا بان لا فونكسيون ديال اي دو تي هي واحد لا فونكسيون اللي هي تناقصيه. صافي. تناقصيه علاش؟ حيت كان هذا الناقص. صافي. اذا اي دو تي كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون تناقصيه، بمعنى اخر غادي تكون بحال هكا، غيكون هنا طون وهنا اي دو تي. اي دو تي غادي يكون تنقص في لا شارج حتى تساوي صفر، تساوي صفر في لا شارج. صافي. اذا بغينا نلقاو طو، عطاونا اي دو تي وبغينا نلقاو طو كذلك نفس الشيء، تنديرو نفس الشيء، تنعوضو تي بطو. اذا اي دو طو هي اش؟ هي او على ار فاش او موان زان طو على طو هي ناقص واحد. او موان زان شحال كتساوي؟ او موان زان تساوي موان زان تساوي 0.37. اذا تقريبا هي 0.37 اي زيرو. اي زيرو هي هذه، هي او على ار، يعني في تي تساوي صفر. فاش تعوضوا هنا تي تساوي صفر هذه تعطيكم واحد، يعني اي دو تي تساوي صفر تساوي او على ار اللي هي اي زيرو. هانتوما اي دو تي تساوي صفر تساوي او على ار تساوي اي زيرو. كنعطيوها اي زيرو، يعني اي في تي زيرو، هذه هي اي زيرو اكبر قيمه ديال اي. مفهوم؟ يعني قبل ما تشارجا لو كوندونساتور تدوز فيه اكبر قيمه اللي هي اي زيرو، وكل ما كيتشارجا اي دو تي اللي كدوز غادي كتنقص حتى ما تبقاش تدوز كاع اي. صافي. تيولي صفر، يعني ما باقيش كيدوز لو كورون الكتريك.
مزيان. الا بغيت نلقى انا هذاك الطو من هذا المنحنى، اش غادي ندير؟ غادي نحسب 0.37 في هذا المنحنى من اي زيرو. هذه اي زيرو هي 1 اي زيرو، النص ديال اي زيرو غيكون هنا 0.5 اي زيرو. 0.37 يعني تقريبا الثلث، يجينا تقريبا هنا. هذه هي 0. نتوما المنحنى غادي يكون عندكم كاد، غادي تعرف تديروا الاسقاط على المنحنى ديال اي دو تو تلقاو طو. هذه لا ميثود اناليتيك. لا ميثود طونجونسيال نفس الشيء، سهله. كنديروا الاسقاط او التقاطع ديال هذا المنحنى اللي هو الافقي فاش تتمشي اي دو تي تتمشي للزيرو، مع لا طونجونت في الزيرو. لا طونجونت في الزيرو يعني في تي تساوي صفر. هاد لا طونجونت مع المنحنى كتقطعها تقريبا في طو. اذا بجوج الطرق راه صحاح وجوجهم خدامين. اذا هذه اللي درنا بلا طونجونت هي لا ميثود طونجونسيال. هاد لا ميثود فاش كنعوضو تي بي طو وكنلقاو شحال هي 0.37 اي زيرو كتسمى لا ميثود اناليتيك. اذا هادشي كله ما يتعلق بلا شارج ديال الكوندونساتور. كما كتشوفوا ساهل وساهل بزاف. اذا دابا غادي نمشيو لا ديشارج. اذا تبعوا معايا نديرو نفس الخطوات فاش لا ديشارج ديال الكوندونساتور. اذا نتوما راه بطبيعه الحال اول مره غادي تمشي دقه دقه بشويه بشويه حتى تلقى حتى ديمونطري. خاصك اول مره ديمونطري هذاك الشيء كله بيديك، فهم. مره اخرى هذاك الشيء غادي يجيك سهل. اذا دابا غنديرو الديشارج صافي. اذا الديشارج فاش كنحيدو هذاك جينيراتور دو طونسيون اللي تعطينا ديك او كنحيدوه او لا او تتولي صفر، يعني كندير واحد السينيال اللي هو كاري كيما شفتوا عندي في السيميلاسيون. اذا فاش كيتحيد حنا نقولوا تيتحيد يعني بقات صفر ما بقى يعطينا والو. اش غادي يولي؟ هاد ندير هادي اير وهادي اذا هذا ار وهذا سي. اذا باقي لو كورون منين كيجينا؟ كيجينا من الكوندونساتور صافي. هذا الكوندونساتور حيت فيه واحد الطاقه ايماغازيني، واحد لينيرجي ايماغازيني في هذاك الكوندونساتور. ملي كنحيدو حنا هذاك جينيراتور دو طونسيون، شكون اللي كيعطي تيولي تعطينا واحد لا لو كورون تعطينا الكوندونساتور هذا صافي. اذا اش غادي يولي؟ غادي تولي يو ار زائد يو، هذه يو سي وهذه يو ار، ياك؟ يو ار زائد يو سي تساوي صفر. اذا غادي نديرو غير هنا في الديشارج، عقلتو في لاشارج تنديرو يو ار زائد يو سي تساوي او، في الديشارج تنديرو يو ار زائد يو سي تساوي صفر صافي. غادي نجي هي يو ار، شكون هي ار؟ هي ار اي، اي صغيره لانها تتغير، زائد يو سي تساوي صفر. نفس الشيء شكون هي اي؟ هي دي دو كي سور دي تي، هي سي دي يو سي سور دي تي. اذا هي ار سي دي يو سي نفس الشيء كما خدمنا قبيله، زائد يو سي تساوي صفر. شكون هي السوليسيون؟ اذا هذه صافي، هذه هي ايكواسيون ديفيرونسيون. شكون هي السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال؟ اذا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال بحال ديال قبيله، غير كنحيدو من هذيك لا كونستونت بي. علاش؟ حيت ما عندناش السكون نومبر اللي هو او في هذه الحاله صفر. اذا اش غتكون يو سي دو تي تساوي واحد لا كونستونت اللي هي ا اكسبونسيال موان لامدا دو تي. بنفس الطريقه كنعوضوا هذا في التي. شكون هي دي دو يو سي دو تي سور دي دو تي؟ هي موان ا لامدا اكسبونسيال موان لامدا دو تي. نعوضوها تما هي ار moins RCA lambda exponentielle moins lambda de t plus A exponentielle moins lambda de t يساوي زيرو. إذا هذا كامل كيساوي زيرو على أن الطرف الآخر صفر، وبالتالي اش غادي نكتبو؟ غنكتبو تعميل exponentielle moins lambda de t عامل ل A ناقص A lambda RC تساوي صفر. exponentielle moins lambda de t تخالف صفر، وبالتالي هذا تساوي صفر.
يعني ا ناقص ا لامدا ار سي تساوي صفر، يعني ا عامل لي واحد ناقص لامدا ار سي تساوي صفر. ا تخالف صفر، وبالتالي اش لامدا تساوي بحال قبيله واحد على ار سي. اذا احنا لقينا لامدا. دابا نلقاو ا بلي كونديسيون انيسيال. دائما هادشي لاحظتو راه كيتعاود. اذا لي كونديسيون انيسيال اش كيقولوا لينا؟ في يو سي في تي تساوي صفر، هذا راه الديشارج، يعني الزيرو في الديشارج بدا مناش؟ بدا من او، الصفر ديالو هو او، وغادي كينقص تي ديشارجا صافي. البديه ديالو كانت تساوي او، حيت الديشارج هذا واش فهمتوا؟ لا شارج كانت فيه صفر وتيتشارجا، ملي تيوصل او في البديه ديال الديشارج راه تيكون يو سي دو تي في الزيرو، يعني في البديه ديال الديشارج تيكون تساوي او صافي. اش غادي يساوي؟ غادي نعوضوها هنا. تي تساوي صفر هي ا اكسبونونسيال صفر اللي هي واحد، يعني هي ا. اذا ا تساوي او، اذا غادي نعوضو تما. اذا يو سي دو تي اش غادي تولي؟ غتولي هي او اكسبونونسيال موان لامدا تي. اذا حنا لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال. مفهوم؟ شنو باقي تابعنا اي دو تي و لامدا ما حددناش. لامدا هي ار سي، هي موان تي سور ار سي، راه كتبناها تما اللي هي طو صافي. ار سي هي طو، قلنا سي اون كونستونت تومبوريل وبيناها. اذا دابا غادي نحددو مثلا طو في هذه الحاله هذه. شوفوا مزيان نفس الشيء، هادشي راه كيتعب يو سي دو تي. اذا في الزيرو راه كان او، يو سي دو تي في الزيرو كانت او غادي وكتنقص حتى كتساوي صفر عاوتاني صافي. اذا يو سي في تي تساوي طو غتساوي هي او اكسبونونسيال موان زان صافي. اكسبونونسيال موان زان ما عقلتش شحال حسبنا قبيله، هي 0.37، هي 0.37 او تقريبا. اذا غادي نجي هنا 0.37 حتى هي هادي 0.37 او، غندير لها الاسقاط على المنحنى وغادي تعطيني طو. هادي هي طو. اذا هادي لا ميثود اناليتيك. لا ميثود طونجونسيال، اذا هاد لا طونجونت مع الزيرو مع هاد لا طونجونت في الزيرو، اذا غادي تعطيني طو، يعني تقريبا نفس النقطه صافي. اذا هكذا نحددو طو بدو ميثود، سواء لا ميثود اناليتيك يعني كنعوضو تي بدي طو باش نلقاو شحال كتساوي يو سي فاش تكون تي تساوي ديك طو، تتساوي 0.37 من او، اولا كنديرو لا ميثود طونجونسيال. اذا دابا نلقاو اي دو تي او كي اللي هي لا شارج ديال الكوندونساتور بارابور بدلالة لو طون. اذا غنديرو اي دو تي اش غادي تساوي؟ غادي تساوي هي اش؟ هي دي دو كي سور دي تي اللي هي سي دي يو سي على دي دو تي. شكون هي دي يو سي على دي دو تي؟ هي اش؟ دي يو سي على دي دو تي تساوي او موان سور طون ياك اكسبونسيون موان تي سور طون. اييه. اذا اي دو تي اش غادي تساوي؟ غادي تساوي هي موان او سي على ار سي، مشات هادي او موان تي سور طون. اذا اي دو تي تساوي موان او سور ار اكسبونسيون موان تي سور طون. اذا اش كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان اي دو تي في هذه الحاله هذه سلبيه صافي. اي دو تي في لا ديشارج تتكون عندها واحد القيمه اللي هي نيجاتيف، اذا تيكون هذا لو طون وهذا اي دو تي. اذا اي دو تي تتكون هذه هي اي زيرو ثم غادي وكتنقص صافي. اذا شحال هي طو في هذه الحاله هذه؟ كنعوضوا هذه بطو صافي. هي موان زان اللي شحال غادي تعطيكم؟ غتعطيكم هي 0.37. اذا ناقص 0.37 ناقص 0.37 اي زيرو كندير لها الاسقاط كنلقاو طو صافي. اولا ثاني بحال قبيله لا ميثود ديال لي طونجونت. هاد لا طونجونت هادي في الزيرو مع في الزيرو ديال هادي صافي. اذا هكا تلقاو هي ناقص 0.37 اي زيرو. علاش؟ حيت اي دو تي في هاد الحاله تتكون نيجاتيف لا ديشارج
مفهوم؟ بقات لينا كي دو تي. إذا كي دو تي نديرو هنا كي دو تي. شكون هي كي دو تي؟ عندنا يو سي دو تي اش تساوي؟ يو سي تساوي كي على سي. إذا كي تساوي سي في يو سي، سي في يو سي دو تي. إذا غير غادي نضربو سي في هاد التعبير هذا. إذا هي سي او اكسبونسيون موان تي سور طو. هادي هي كي دو تي لا شارج ديال الكوندونساتور في الديشارج. هكا تكون التعبير ديالو. إذا درنا تقريبا كلشي. اش بقى لنا؟ بقى لنا اسبي انرجيتيك. اسبي انرجيتيك. إذا نشوفو مزيان اسبي انرجيتيك. اش يقولنا هاد لاسبي انرجيتيك؟ تيقولنا بانه راه هذاك الكوندونساتور ملي كيتشارجا راه كيكون فيه واحد تي ماغازين، يعني كيخبي واحد الانرجي. بغينا حنا نعبروا على ديك الانرجي اللي كيخبي هذا الكوندونساتور. شكون هو كيدير التعبير ديالها؟ اذا حنا اولا عرفنا عندنا جوج قواعد باش نخرجوا هذا. عندنا اولا لا بويسونس اش كتساوي؟ كتساوي لا طونسيون فوا لانتونسيتي. عندنا كذلك ان لا بويسونس تساوي هي الديريفي ديال لينيرجي بارابور على هادو جوج. لينيرجي كندير لها بحال هاد الشكل هكا صافي. اذا انا الا بغيت لينيرجي اش غندير؟ غندير الانتيغرال ديال بي بارابور او طون. اذا دي بسي هي اش؟ هي بي دي تي ياك. اذا او او بيان لينيرجي هي اش ايكال ا الانتيغرال دو لا بويسونس بارابور او بيان بدلاله دي تي. الانتيغرال بي فوا دي تي. اذا شكون هي بي؟ هي يو في اي. يو في اي صافي. اذا هي الانتيغرال ديال يو في اي دو تي في دي تي. شكون هي اي دو تي؟ اي دو تي اش كتساوي؟ اي دو تي تساوي اش؟ سي دي يو سي على دي تي ياك. اذا غندير هي يو فواش؟ فوا سي دي يو سي على دي دو تي، يعني لا ديريفي ديال يو سي فوا دي دو تي. نمسح لها باش نكتب كاع كبير صافي. اذا لينيرجي تساوي اش؟ لانتيغرال ديال يو سي فوا سي فوا لا ديريفي ديال يو سي بارابور او طون فوا دي دو تي. هذا التعبير ديال لينيرجي. اذا حنا في الماط عارفين واحد القاعده اش تتقول لك اودي راه الانتيغرال ديال واحد لا فونكسيون ياك الا كانت بريم ديالها مع يو ان ياك. الا كانت بريم وكانت يو ان اش غادي تعطيكم؟ غتعطيكم هي يو ان بلس 1 على ان بلس 1. هذه راجعوها في الماط. الانتيغرال ديال يو ان خاص تكون حداها اش؟ لا ديريفي. اذا الانتيغرال ديال الديريفي ديال ديك لا فونكسيون فواحد لا فونكسيون اللي هي بويسونس شي حاجه ان، واحد لا بويسونس ان تعطيكم هي يو ان بلس 1 على ان بلس 1. هنا شكون هي لا ديريفي؟ هذه هي لا ديريفي ديال يو سي ياك. هذه هي يو سي بريم وهذه يو سي وهذه سي. سي غادي نخرجوها كاع حنا من الحساب، نخرجوها من الحساب. اذا اش غتعطينا؟ غتكون سي لا ديريفي ديال اش؟ بحال قلتو يو سي فوا يو سي بريم هي تنقول لها حنا في الفيزيك هي دي يو سي على دي دو تي. هذه هي بريم فوا دي دو تي. اذا اش غتعطيكم؟ قلنا غتعطيكم هي يو ان بلس 1 على ان بلس 1. هنا ان في هذه الحاله هي واحد. يو سي هي يو سي اس واحد. شكون هي اس ان بلس 1؟ ان هي واحد، يعني هي واحد زائد واحد هي اس جوج على جوج. اذا هذه اش غادي تساوي؟ هي يو سي او كاري على جوج. اذا هي سي فوا يو سي او كاري على جوج صافي. هذه هي واحد على جوج سي يو سي او كاري. هذه هو التعبير ديال لينيرجي اماغازيني فاش؟ في الكوندونساتور. او لا بتعبير اخر، الا بغيتو تعبير اخر نعوضو يو سي باش بكيو على سي هي واحد على جوج في سي فاش في كيو على سي او كاري اللي هي واحد على جوج. غتكون هذه او كاري ياك او كاري. اذا سي غادي تختزل وغتمشي واحد او كاري هنا هي كيو كاري على سي صافي.
اذا نكتبها لكم هنا كاع باش تكون باينه. اذا لينيرجي اماغازيني دون لو كوندونساتور شحال كتساوي؟ اذا لينيرجي اماغازيني دون لو كوندونساتور كنعبروا عليها بحال واحد بحال هكا مخربقه شويه، هي اش واحد على جوج سي يو سي او كاري تساوي كذلك واحد على جوج كيو كاري على سي. هذه هي لينيرجي du condensateur ou bien l'énergie emmagasinée dans le condensateur. وبهذا نكون سالينا الدرس ديال RC. كما تتشوفوا واحد الدرس هو سامبل سهل. الحصه المقبله غادي نجيب لكم التمارين، نخدموا التمارين نترينيو مزيان في هاد RC، ندوزو ال RL التمارين ديالو RLC و RLC فورسي والتمارين ديالهم باش نساليو هاد الجزء ديال الكهرباء، وندوزو الامتحانات الوطنيه اللي تحطوا في الكهرباء. اذا شكرا على حسن انتباهكم.